الراجل ده لسه طالع من اجتماع وفجأة جاله تليفون من مراته. أول ما شاف اسمها على التليفون اتوتر وقال لكل اللي حواليه اسكتوا حالا. المفاجأة مراته كانت عايزة تبعت له الغدا، وسألته انت شغال في انهي ورشة تصليح النهاردة؟ مساعده بسرعة فتح الموبايل ودور على اسم أي ورشة قريبة، والراجل قالها الاسم، بس مراته ردت وقالت أنا خلاص قربت أوصل. الراجل طلب من مساعده يشتري الورشة دي فوراً. ليه؟ علشان هو في الحقيقة راجل غني جداً، لكنه مخبي الحقيقة عن مراته علشان كان بيختبرها، علشان يكمل تمثيله إنه فقير. دفع $1,000,000 وفعلاً اشترى الورشة التعبانة دي. صاحب الورشة كان فرحان جداً لدرجة إنه قعد يلمع للراجل الجزمة. بس لحظة، مراته وصلت وشافت المشهد ده. الراجل أول ما شافها شد صاحب الورشة بسرعة من على الأرض، وطبعاً مراته كانت تايهة ومش فاهمة إيه اللي بيحصل. علشان يدار على نفسه قال لها إن صاحب الورشة عنده هوس مراته اتعصبت، فزودها وقال لها إن الراجل ده دايماً بيظلمه وبيعقد له الشغل. الكلام ده خلى مراته تغلي من الغضب وراحت دخلت الورشة زي الإعصار. قعدت تزعق لصاحب الورشة إزاي تفتري على جوزي كده؟ وصاحب الورشة أول ما شاف نظرة الراجل فهم الموضوع وقلب على تمثيل أوسكار. بص للراجل وقال له أنت أصلاً ميكانيكي فاشل، مش بتعرف تصلح حاجة وبتكروت الشغل كل يوم. مراته اتلخبطت شوية بس قالت خلاص أنا هصلح العربية بنفسي. والمفاجأة فعلا بدأت تشتغل على العربية، وكل اللي حواليها ما كانوش مصدقين مهارتها، وفي وقت قصير جدا كانت العربية اتصلحت. قامت قالت لصاحب الورشة هات $3,000 ثمن التصليح، وإياك تقرب لجوزي تاني ولا ههدلك الورشة فوق دماغك. الراجل أخد مراته ومشي وكان طاير من الفرحة. كان ناوي يقول لها على الحقيقة وإنه غني وكمان يديها عربيته الفخمة، بس هي بصت له وقالت أصل مامتك قالت لي الحقيقة من زمان يا حبيبي.